ادري مرحلة الشباب تنتهي بال19 وكل شي ما شفنا، بسرعة ركض طبينا ال20. لاحقين لاحقين عالتعب والمسؤولية، اول والتالي نمر بيها عايشين ومستعجلين. نمت وانا بصف الاول عمري 6 سنين، لكن من عارف شنو صاير وارد اسال من جاني هالشيب. ها وانا محتار احترقت كل الانوار، لسه اسال اني روحي من اللي هجر هالدار. عمرنا عدى بثواني ما حسينا بكل شي تالي، اللي كنت ابني من سنين ضاعت منا كل امالي. كل مثل معنى الكلام مو قادر اقف على حيلي، نهاري كله تعب وشغل ونوم ما شايف بليلي. كل عمري بال20 من مده فتحت عيوني، فتحت عيوني على شنو؟ على الحروب وكل هذني والجوع والفقر والقتل، والناس بالشوارع عادي تطلع وتحسب حسابك للبيت ما راجع، او يجوز ترجع للبيت وتلقى كل المواجع. ادري يا ضغط تحمله والعقل بشنو يحير، انك تمشي للامام وشوف نفسك اسير. هذا الدنيا ما تفرحك لانك فقير، هذا الدنيا ما تسعدك اذا كنت مو امير. اسير انا بهالدنيا والله صرت اسير، لانهم يطلبون مني القتل وكل فعل خطا، لكن هذا ما يصير. ها والله بس اسمع، خلينا نقول الوضع بدا يتغير والامور ترجع طبيعي، بس السؤال هنا وين انه تبدي وانت عمرك عابر الحد المطلوب؟ ادري شو وقت تشوفها نفسك وتطمن مرة على لك وتجمع كم فلس، ما تفكر شو وقت تشوف اللي تحبك، ما حاسب حساب والله هذا كله ضاع من عمرك، هذا كله ضاع من عمرك.